مساء الخير البنات. اليوم راح نديرو la coca، حنديرو la quiche، حنديروها ب la pâte sablée تاع بكري mais بالزيت. نسحقو كيلو فرينه، كاس ونص تاع الزيت، paquet la levure والملح. انا حندير حكيلت بهذا كاس اللي يرفد 240 مليلتر، واللي يحب يضاعف في الكمية ضاعف كلش، الفرينة والزيت و la levure والملح كيما تحبوا. دوكا حطينا الفرينة هي الاولى، حطينا الكاس الاول، تجي ميدمه وتجي بنينه وتجي تقرمش. انا النص راح نديرها كيش والنص حنديرها la coca، حنديرها بالسلق اليوم. راح ندير quiche و la coca بالسلق. ندخلو الزيت مليح، هكذا. نطموها بماء بارد، ماشي ماء دافي ما سخون، ماء بارد. نزيدو الكاس، نص كاس ثاني هكذا. فوتو ندخلو قبل الزيت كاع في الفرينة باش نديرو la levure، باش نديرو الملح، bien sûr الماء هو الاخر. هكذا لازم الزيت كاع تدخل في الفرينة. هكذا انا درنا la levure paquet. دوكا نديرو الملح. الملح قلت لكم على حسب ال goût، نخلطوهم. ندخلو تاني la levure كاع في الفرينة والزيت مع الملح. دوكا نديرو الماء، قلت لكم ما بارد ما سخون ما دافي، ديرو غير بالعقل باش ما تجروهاش. ودرتو بارد من فريشيدار. هكذا نطموها. ما نعجنوش، نطمو بصبعتينا برك. هاي la pâte ديالي بعد ما طميتها، شوفوا عليك رفدت لي زوج كيسان سوا سوا كما يقولوا، زوج كيسان ها تاع ماء بارد من فريشيدار، وكاس ونص زيت، و paquet la levure وملح، عينك ميزانك الملح. دوكا نديروها papier sulfurisé ونخلوها تريح. انا في هذا الوقت اللي راهي تريح العجينة ديالي نروح نوجد السلق ديالي اللي راح ندير به la coca، راح ندير به الكيش، ونعاودو نولو. هاي العجينة ديالنا بعد ما ريحت نص ساعة، هذه راح نديرها quiche، و la deuxième راح نديرها coca couverte. وقلت لكم الحشوه تاعنا درتها السلق بصل وطوماطيش، وهذه la quiche نزيدو لها الحليب والفرماج والبيض. دوك تشوفوا كيفاش نديرها. دوك نكمل انا كامل هذه السنيوه ونعاودو نولو. هاي بعد ما كملناها دوكا نثقبها وندير الحشو نتاعي. بعد ما تقبناها هايلك دوكا ندير هذاك الحشو اللي طيبتو، سلق بصل وطوماطيش. هاو الحشو تاعنا بعد ما طيبناه، قلت لكم بصل وطوماطيش وسلق. دوكا راح نديرو من الفوق هكذا، نفرشو كاع. وراح نزيد له كما قلت لكم الحليب وزوج حبات بيض وثلاثة فرماج ولا 4 قد ما تحبوا الفرماج، الواحد شحال يحب. هكذا دوكا نديرو البيض، درت حبه ودوكا نزيد حبه هكذا، ونزيدو 3 حبات فرماج. كما قلت لكم تحبوا ديروا 4، تحبوا ديروا 5، كما تحبوا، ونخلطوهم مليح هكذا. هامليك انا زدت شوية في زيتون خضر قطعته من الفوق باش يعطي له بنه. كما قلت لكم هاوليك البيض والفرماج والحليب، دوكا نديرو من الفوق ونزيد له fromage râpé. انا حندير fromage cheddar، كل واحد واش يحب يدير هكذا. ودوكا راح نسكرفج الفرماج هكذا وندخلوه direct لل four. انا ال four تاعي شعلته من الفوق ومن التحت وهو سخون. هاني بعد ما سكرفجت الفرماج ديالي دوكا ندخلو يطيب. قلت لكم ال four تاعي راه شاعل الفوق ومن التحت، ومن بعد نعاودو نولو. ودوكا حندير كوكا couvert، هاي اللي كاني حليتها الاولى، تبقى الاولى. هكذا ديروهاش خشينه بزاف وما ديروهاش رقيقه بزاف. هادو ما يتكلوا مع les soupes، مع عدس، مع شوربة. هاي ليك نتقبها تاني كما كنتوا تشوفوا، ونزيد نحط الحشوه تاعي كما قلت لكم، بصل طوماطيش وسو. هاي لك بعد ما درت الحشوه تاني هذه قطعت لها الزيتون، دوكا ندير لها الفرماج هكذا. دوكا نحط كامل الفرماج ونعاود نولو دقيقة. même هذه زدت سكرفشت لها الفرماج، ودوكا نحل العجينة ونحطها من الفوق هكذا. شوفوا بعد ما حليت العجينة هكذا، ما ديروهاش خشينه وما ديروهاش رقيقه هكذا. هاي ليك راني كملتها، شوفوا كيفاش شبحتها، قطعتها مثلثات، ودوكا نديرها طيب قلت لكم من الفوق ومن التحت، ومن بعد نتلاقاو. ودوكا بعد ما طيبنا الكيش تاعنا مع la coca couverte تاعنا، شوفوا كيفاش طابت لنا dorée شابه. قلت لكم شعلت لها الفوق من الفوق وال four من الفوق ومن التحت. هاي ليك كيفاش جاتنا، شوفوا كيفاش طابت. هاي ليك وهذه هاي كيفاش طابت. دوكا نقسموها، باني قسمتها انايا. دوكا نرفدو وحده ان شاء الله، بسم الله. هايليك شوفوا كيفاش جات. هاوليك السلق فرماج. هايليك هذه الاولى. دوك نزيد وحده منا، نرفد وحده منا، ودوكا نرفد لكم وحده منا، بسم الله. بسم الله. هايليك هام les pizzas ديالنا، قلت لكم هذا كيش وهذه بيتزا couverte. هايليك. اللي عجبتها la recette ديرنا j'aime وتبارطاجي la vidéo مع les amis ديالها، واللي مازال ما ابوناتش la chaîne تاعنا تابونيها. وبصحتكم كما يقولوا شهية طيبة، وان شاء الله تجربوها وبنينه وسهلة وتوجد تمتم، ما فيها حتى حاجة وما فيهاش كما يقولوا تكاليف. وبصحتكم مع فيديو واحد اخر مع les délices de خديجة.